تقلي على الصبر بيش انا صبر الروح، تقلي على الصبر بيش انا صبر الروح، وانا سنين طفت وجروحي ما تنعد. وطبع بيا وفي، طبع بيا وفي وكل عمره داوي جروح، وانا المجروح قلبي وناره ما تبرد. اداوي جروح ناس اش كثر ظليت، اداوي جروح ناس اش كثر ظليت، ومشيت بدرب اسمه الصد بعد ما رد. قلت بلكن اصد وتنتهي الاحزان، تروح لربها خلها الروح تصعد. شصبر شصبر والصبر من عندي مل وراح، يطق جف على جفه بحسره يتنهد. شصبر شصبر والصبر من عندي مل وراح، يطق جف على جفه بحسره يتنهد. لأن شاف الحقيقة، لأن شاف الحقيقة وليش عايش هيج، وشاف الغدر بيا وبيا يترصد، وشاف الطاب جرحه الجنت عالج بيه، وكان بكل مصيبة علي يتردد. وشاف الطاب جرحه الجنت عالج بيه، وكان بكل مصيبة علي يتردد. لقى بأول سطر وي ناس اللي يخونون، يصيح بعالي صوت علي يتمرد. بعد يا حال أشكي، بعد يا حال أشكي وإلمن أشكي الحال، ولو أن أحكي يرد لساني يتجمد. أنا لوحدي صفيت، أنا لوحدي صفيت وبس شخص وياي، ما ظن يوم عني بلحظة يتبعد. شخص اسمه حزن والكنية آهات، يحرق بالعمر بس ناره ما تخمد، يحرق بالعمر بس ناره ما تخمد. تحياتي. القصيدة لأخوكم الشاعر عادل الياسري.